مساء الخير عليكم يا ناس الخير، جيسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في ديالكم. اليوم راح ندير معكم اون تارت شوكولا. اون فا فيغ انصامبل. لا تارت شوكولا هذه ما فيهاش بزاف، فيها السكر، فيها الفارينه وفيها البيض. هنا عندي 5 حبات بيض، وهنا السكر 125 غرام دو سكر و 125 غرام دو فارين. هنا للتزيين ومن بعد نولي لكم. هنا نحكم لي زو، كنت غسلتهم، نحكم اليان. هاوليك الريسيبيون تاعي هذا نحكمو، نحكم هنايا البيض تاعي 5 باش نسيباري لو جون مع لو بلون. هنا حكمت السكر 125 غرام دو سكر، هاهو نحطو هنا بسم الله. وهنا نسيباري كيما قلت لكم البلون و لو جون. بسم الله. كنت غسلت البيض تاعي، فوالا نسيباريو هكذا. فوالا هذاك البلون كي ما يحبش يهبط تقدروا تمسوه بيدكم. توجور يديكم توجور نغسلوهم قبل ما نجو، نغسلو كاع الدوزان. فوالا 2 ونجو. فوالا صدقوني ما تندموش على هاد لاطارت. لو كان نديروها ما راكوش رايحين تندموا عليها خلاص. فوالا جو سي با راني غير نسيباري. شتي راكم تشوفوا فيا راني جوست جو سيبار لو بلون افيك لو جون. بون نغسلو هنا نحكم بلا ما ندير البيتخا. هنا نحكم الباطو تاعي هذا، ما نحكموش فيه البيتخا. فوالا نبلاصيلو لي بغا تاعو. فوالا وهنا نميلونجي بيان لو سكر، نخلط بيان السكر مع دوزيام بلون حبه نطخل بسم الله. هنا راح ندير لكم ميلونج هكذا، غير السكر مع الصفر تاع البيض، ونعاود نرجع لكم باش ما تديروش، باش ما تسمعوليش البروي. هاي اللي تشوفوا خبطتها مليح، شوفوا خبطتها بيان، شوفوا خبطتو بيان. تبقى هنايا تيك نحي هادو لي بغا باش ندير البلون، باش نردو العيش ونعاود نولي لكم. هنا درت الابيض تاع البيض 5 لي سيباريتهم، جي سيباري لو جون افيك لو بلون. هنا درت له ان بو سيل وراح نطلعو بال هنايا كيما راكم تشوفوا. هانيك قلت لكم لو جون درتو مع السكر ولو بلون هاوليك طلعتوه. هنا واش راح ندير؟ قلت لكم هنا درت 125 غرام دو سكر مع الصفر تاع البيض، وهنايا راح ندير 125 غرام دو فارين. هنا ندير لا فارين غير بشويه، هنا ندير لا فارين غير بشويه. نصبغو بلا فارين دابور، نميلونجيها هكا.
كما راكم تشوفوا وراني نخدم وحدي. وهنايا درنا الفرينه قلت لكم خلطوها هكا بيان، ديروا لا فارين هي الاولى هنا نحكم لو بلون تاعي نديرو غير بشويه. غير بشويه بالك البلون مع الجون ترو ديليكا، يفو جوست روحي ادغوات اي ابخي ولي اغوش. فوالا لو طون انا شعلت الفرن تاعي راهو شاعل على 160. فوالا ديريه على 160 ودوك نوريكم كيفاش ندير. فوالا نزيد نكمل معكم البلون هذاك. ميم لو بيسكوي هذا يجيكم خفيف، يجيكم تري تري بيان يعني في الفم. تحت لازم توجور تكونتروليو في تحت. فوالا ما كان والو، فوالا ما كان لا سكر لا والو. وريت لكم ديك الطرا قلت لكم ميم في البيتران باسكو لو بيتران يخبي لنا، لازم ديرو تحبسوا لو بيتران تعاودوا تكونتروليو لو سكر تاعكم تحت باش تكملوا تخدموا. هاذيك فوالا نزيدو. فوالا نروحو نولو كاين اللي يقولك ديري لها لا لو فيغ، انا ما نديرش لا لو فيغ، راح تجيني البسكوي اللي حباتو مانيش حباتو يطلع بزاف باسكو راني حابه نديرو تاع حندير لا تاع 3 زيتاج. نورمالمون ما يكفينيش هذا باش ندير 3 زيتاج، مي نعاود نوتر بسكوي. فوالا فوالا هاوليك هنا دوك نجيب السنيوه ونعاود لكم. هايليك هنا خديت لو بلاطو تاعي وخديت لو بابي بويسون وراح نحط لو بسكوي تاعي ولا لا تاخ تاعي حنحطها هكا جو في متر ونزكمها نعاود لكم. راني نشوف هنايا هاوليك شوفوا هبطتو راني نشوف لو سيرسو هذا اللي حنخدم به اسكو يخرج لي 3 لقيت ما يخرجليش 3 ستازير لازم نعاود ندير واحد هكا باش يخرج لي 3. كي ديري توجور لو بلاطو تاعك توجور خطي لو بلاطو تاعك هكذا ودخليه للفوق. راني داخله راح نديرو في الفوق ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا قلت لكم ما يكفينيش لو بروميير، درت الدوزيام درتو غابيد. خديت لكم المقادير فلوري واش في البروميير يا بنات نسيت باش ندير الكاكاو، نسيت باش ندير الكاكاو في الاول معليش. قلت بيسكو نسيت في الاول لازم ندير في الدوزيام ندير له كاكاو. فوالا ديري اون كوبيار تاع كاكاو وخلطي بيان باش يجي مليح. فوالا نسيت كومبليتمون لو بروميير نسيتو عطيتو مي نمشي عليه لو دوزيام. ندخلو مليح
نحكاو هذاك باسكو دو رحت جبت لو بروميير من الفوق لقيتو صايي او شت باسكو سيتي ان بستوي تمتم. انا ندخل هذا ندير هذا فوالا هاوليك بالشوكولا والاخر سون شوكولا. ونعاود ندخلو للفوق ونعاود نولي ليكم. هنا نقول لكم ها البسكوي غولي لو بروميير خرج ولو دوزيام هاهو تاع الشوكولا راح ندخلو. نعاود غير نحطو شويه منها باش يجي مليان. فوالا ندخلو من الفوق. فوالا dans le four, voilà, il est dans le four. En même temps راني ندير في الشابات، نطيب في الشابات ولو اللي هذا نعاود نقلبوه نفير كومسا صحيتي نفير كومسا باش فهمتم يرقد. نشوف كيفاش راح ندير باسكو جي راتي هاد الشوكولا. كومون جو في فيغ ونعاود لكم ان شاء الله. هنا هايليك تاع الشوكولا هاهي لا كتشوفوا معايا زدت خرجتها درت لها كوم الاخرى خرجت لي في البلون الاخرى خرجت لي في الشوكولا. قلت لكم لا بروميير جو لوبلي دو ميتر لو شوكولا اون بودر مي كوميم راح باسكو نديرها في هاد سيرسو كوميم راح نطلع كوميم لا تحت معليش راح نطلع لا تحت. هنا نكيل هكذايا باش ما نفسدش هادوما باسكو جي بيزوان المسكوتو ما يفسدوش. نوريكم كيفاش راح ندير. بسم الله على بركة الله باسكو سخونة. هذا وين جوست entre pièces نقطعو بيان باش هكذا تجي لا فورم تاع لا تحت. فوالا entre pièces الي بيان كوبي. لا دوزيام باذن الله نديرها هكا باسكو نسحق شويه ما راحش نرمي هذاك مي كوميم je vais essayer de faire autre chose. لازمش تكوبيو بالموس. هنا لازم تكوبيو اونتر بيس. هذا لازم تكوبيه لكم هكذا. فوالا هنا ندير لا دوزيام هاوليك اي لا تروازيام جو في هنا جو في جوست كوبي الموس نحوس عليه. هنا جوست نكوبي هذا باش نكوبي هذا باش نكوبي هذا حاجه ما نرميوها باذن الله. جو في اسيي دو فيغ هادو كي يكونوا نخبيهم هكا ونسيي باش نطلع نوتر بياس. جو في راني جوست لا دوزيام بياس الي لا هاهي نديرها مع هذا. لا دوزيام بياس الي لا هايليك. هنا نخرج لا بياس هادي je vais le faire comme ça. Voilà. Voilà. Voilà باش نطلعو لا بيس تاعنا. D'accord. تمام بشويه باسكو لي زوتر j'ai besoin de faire autre chose. Voilà. هنا نوجد التبسي تاعي نوجد
كيفاش راح ندير لكم ونعاود نولي لخواتاتي. هنا راح نحكم هاوليك لو سيرو تاعي، هاوليك شوفوا لو سيرو تاعي راح نديرلو شويه تاع نسكافيه، ماشي حاجه، راح نديرلو غير شويه هاوليك تاع نسكافيه هاذيك. واللي ما عندوش نسكافيه يقدر يطيب شويه قهوه. فوالا هنا نخلطهم باش تتحل النسكافيه هذيك. فوالا نزيدش باسكو نزيد شويه، لا منزيدش انا بور موا ساي سي بون. هنا اون فا فيغ لو مونتاج. لو مونتاج هنا جبت هذا، شوفي جبت هذا باش دوك نطلع لا شونتيي. اما نطلعها بكاس تاع الحليب بارد، وهذا الكاس تاع الحليب بارد نديرلو، ما نديرلوش الشيكولا مره، نديرلو الشيكولا تاع داي صغار اللي يشربوها. هذه الشيكولا اللي ديريها في كاس تاع الحليب، ديري اون كويير، نجيب لا كويير، ديري اون كويير باسكو كما كنديرها شيكولا. ديري اون كويير في الحليب ديريكت. فوالا هايديك شوفي الشيكولا اللي يشربوها دايسه في الحليب ماشي كاكاو. فوالا خليها مليح مع الحليب راهو بيان بارد. فوالا زيد لها شويه باش تعطيها كولور. انا نكتفي بهذا بزاف سي بون. فوالا ونعاود ندير لكم لو مونتاج كيما راكم تشوفوا هنايا. هذا باش نطلعوه في الغوبو. قبل ما نطلع نبدا لكم في البسكويت. لو بسكويت نعاود نحطوه هنا ندخلوه هكذا كيما راكم تشوفوا. وانا عندي لو كاري ما عنديش المدور، سمحوا لي ما شريتش المدور. انا عبالي عندي المدور، قالت لي بنتي لا لا ماما عندك لي كاري. هنا تحكمي لو بسكويت تاعك، تشمخي البسكويت تاعك بيان هكا. شمخت لو بسكويت نعاود لكم هنا جوست نوري لكم بلي حكمت كاسرونه هايليك، عمرتها بالماء وحطيت عليها ريسيبيون باش ندير شوكولا في حمام مائي. هايليك شوكولا انا تاعي تاع الحليب، وانتي حبيتي ديري شوكولا نوار كيما تحبي، تحبي ديري شوكولا نوار بالبندق ولا بالجوز كيما تحبي، اختيارك نتيا سيداتي. انا لو طون راني ندير معكم في المونتاج تكون الشوكولا تاعي بدات خدمتها. هنا نحكم لا شونتيي دوك نطلعها معاكم ونعاود. هايليك هنا قطعت هذاك بسم يا ربي الكارت هذاك اللي كان عندي جون. هنا حبيت نديرو غون، وهنا قلت لكم شمخت، وهنا طلعت لا شونتيي ها هي. وهنا ما نقدرش نديرو بلا سباتول، نديرو هكذايا غير بلا كبير. شوفوا غير بلا كبير نديرو غير بالعقل. فوالا هكذا هوب. انا الشوكولا تاعي راهي بامارين. هنا تكون عندكم شيكولا لي بيبات شوكولا، ولا عندكم دي شوكولا حبيتو عندكم دي طابليطات تاع شوكولات بزاف وحبيتو تستفدوها وديروها، تقدروا ديروها. انا عندي مي ما حبيتش نكتر على حساب حقكم.
راجل اختي اللي جاب يديك ما لازمش نكثرلو. ديجا سمعتني بلي راني نبريباري فيه هادو، دارت حاله قالت لي فو با تبريباري لو مريض. فوالا هنا نزيد، هنا ندير اللي ولدت شوكولا، هنا ندير فاني. فوالا السيزو باش نديرو المونتاج مليح، وكي نديرو المونتاج نهبطوه بيان. فوالا يهبط بيان، نهبطو شويه. لا سافيت جو سي با الماء ان ميم طون هايديك. ان ميم طون نحكم الشربات، نزيد ندير الشربات. فوالا فوالا هاهي نكتفي بهذا. نزيد نعاود ندير لا كريم. بسم الله، نعاود ندير لا كريم هكذا. نطلقه فوالا. تكون عندكم انيفرسير، تكون عندكم جو سي با، تحبوا تروحوا عند شي وحده تحبوا تدوها لها، ديروها لها سوربريز وتدوها لها. فوالا جوست في كلش، نزيد لها تاع الدار. هكذا هنا مالغري تزكمين ما كاش كيما تحطي ليطاج هو يزكمها. شوفي هنا ما نسقيه، شوفيها تعاود تولي. هنا نديرو لا تروازيام. لا تروازيام هي نديرها هكذايا انا، بسم الله. فوالا وندخلي مليح هكذا. ديرو لا تروازيام. بعد كي ديري لا تروازيام نعاود ندير هذا، بصح نديرها غير بشويه باسكو نغلفها بالشوكولا. هنا ندير نطالي غير بشويه. ما شمختش، جوبلي نسيت باش نشمخ، نسيت بصح معليش. راهو الحصول طري ماشي راهو لاباس. فوالا الي سي بون. هنا نزيد نحط هذا. فوالا مي هنا ما نعمرش بزاف باسكو كاين الشوكولا اللي تجي. فوالا نجيب لا سباتول هنايا، ها هو نجيب لا سباتول تاعي الصغيره. فوالا نحي الزايد هذا كاع، الزايد نحيه. فوالا ان ميم طون نشوف الشوكولا تاعي البامارينا راهي كومون الي، باسكو يسحق هذا. هاني جيت حوست على هايدي. فوالا
وهنا باش نغطيها بالشوكولا. نعاود نولي ليكم. شوفوا هنايا الشوكولا في البان ماري وحدها هاهي. هنا واش راح ندير لها؟ حندير لها غير قطيره زيت، قطيره برك شي حاجه باش تعطي لا بريونس هذيك. فوالا اصبروا تهبط. فوالا سي بون. هنا ومن بعد هنا واش نديرو ماشي ان كويير، ما نقولش ماشي بواطه، ما نقولش، دير شويه تاع ياغوت ناتشور. فوالا هنا عيني ميزاني، هنا ديري وتشوفي. فوالا تحبي لا كونتيتي كبيره ولا لا كونتيتي شويه. انا ندخل مليح الشوكولا معاه. هاكا ما نسحقهم ميم لي بياس الاخرين، نسحق الشوكولا صافي. نزلت ندير بواطه تاع شوكولا وخفت. جو في فيغ باسكو جو بوزوان، سينو سي يا ان بروبليم نزيد نراجوتي شوكولا. بور لانستون نو. فوالا اون كويير تاع. نخلي الشوكولا تاعي تبرد باسكو راهي سخونه باش نقدر نديرها فوق. ولازم تقعد لكم لا كارت في الفريجيدير، اوبليجي تقعد لا كارت تاعكم دون الفريغو. راني نمس سخون، الريسيبيون راهو سخون. انا دوقاتي كنقول لكم لا نكتفي بشوكولا ولا نزيد لها. نحيد البلون هكا مازالو ونعاود نولي لخواتاتي. هنا شوفوا راني خدمت الشوكولا قلت نخدمها. فوالا انا بطون باش نمسح تبسي هذا نمسحو ونمسحها هنا وندخلها للفريغو ونعاود لكم. هنا لازم تبرد. تشوفوا هنا راني ندير لها. فوالا هنا نخليها في هاد السيرسو، نخليها في المجمد ونعاود لكم. اما بطون ندير لي بياس الاخرين الصغار نعاود نديرهم. جيسيي دو فيغ هكا. فوالا بلا. فوالا نعاود لكم ان شاء الله. هنايا عندي اون بياس هكا، قلت ولي مالا قعدت لي لاباط ندير وحده في الشيكولا، قعدت لي لاباط ندير وحده هكا ديال وحدها. فوالا ونبداو نخدمو ما نرمي والو. فوالا نخدم غير كوير صغيره. تبسي هنايا نمسح. ومن بعد نزيد نحط الدوزيام و توجور ابييو باش تسكن هكا. باش هذا كي درتها شغل هذا التبسي شويه نعاود نبدل وقيله التبسي باش تبان ميمطون. نبدل تبيسي، نبدل واحده تبيسي سمنه. في هذا التبيسي خير باش تبان واو بارابور على هذه ما بانتش.
قلت لكم ابييو هكذا ما نخافوش. نزيدو نشمخو هكذا ونزيدو نديرو الكريم توجور هكذا. ونزيدو لا تروازيام فوالا هكذا. ندخلوه مليح اوب نطاليوها شويه هنايا فوالا جست عليه بتي بو هنايا برك. الله يبارك درت بزاف دوك نحيه دوك نمسحها. خلي بالكم كي تجو نظيف نبداو نتقلقو ونبداو راح علينا الحال. راني مقلقه ماشي مقلقه على جال الضيف لا باش مازال ما وجدتش روحي باش ندخل ندوش على هذه شويه لو ستريس شويه حكمني كيما هنا ها هي فوالا. هذه حب فوالا. هاهي جات نعاود هنا نديرلها بالشوكولا بسم الله. نمسح دوك نمسح هذاك الزيت كاع دوك نمسحو بالبابي مشوار نديرو بسبانه. مازالش ندير كيما درت ليها فوالا فوالا. شتي كي نخلط يطلع لي لا كريم مع الشوكولا. نمسحو باش ندخلو للفوق ما نتحلنا معليش ليسونسيال تجي هنايا يا الشوكولا. هكذا ندخلو الفوق ندخلو الفريجيدير ونعاود لكم كيما راكم تشوفوا هنايا. هاي الكلاطاغ تاعي خرجتها من الفريجيدير قلت لكم لازم تحطوها في الفريكو. وهنايا راني ندير لها الديكور تاع شوفوا هكذا بسكرفاج ديروا لها شيكولا من الفوق اي شيكولا عندكم ديروه لها هكذا. وهنايا راح نشبعها ب هنا تشبحيها كيما تحبي انتي اللي حبيتي تشبحيها كيما حبيتي انتي تشبحي. هنا راح ندير لكم هكذا راح نخليهم بالدوغي باش تشوفوا شيكولا بالدوغي غير باش تعطيني باش تشوفي نضره عليها وباقي ما ناكلوش الشيكولا بالكارت تاعها. هذه هي وكي نجي راح نقسمها نزيد نوريها لكم. شوفوها شحال راهي هايله.
هذه تقدري تقدميها كوم تكون عندك لانيفرسير، كيما تحبي تروحي عند الناس تديها لهم كادو، تديها معك هكذا تقوليش خدمتيها وتديها. نزيد نحطها في الفريجيدير ونعاود نولي ليكم. فوالا هاي ليك خرجت لي وحده هكذا ووحده خرجت لي هكذا، ولا تحت هاي ليك لا تحت. فوالا هنا دوك نقطع لكم من تحت باش تشوفوا كيفاش جات. نقطع لكم هذه صغيره، شوفوا كيفاش جات، شوفوا ما راكوش رايحين تندموا لو كان تسيوهم. شوفوا كيفاش جات هاي ليك، شوفوا تقولي تاع البولونجي. هذه هي، نقول لكم ديروا لي جيم، سيو لي غوسيت، نقول لكم على بروشين ان شاء الله. فوالا هاي ليك خرجت لي وحده هكذا ووحده خرجت لي هكذا، ولا تحت هاي ليك لا تحت. فوالا هنا دوك نقطع لكم من تحت باش تشوفوا كيفاش جات. نقطع لكم هذه صغيره، شوفوا كيفاش جات، شوفوا ما راكوش رايحين تندموا لو كان تسيوهم. شوفوا كيفاش جات هاي ليك، شوفوا تقولي تاع البولونجي. هذه هي، نقول لكم ديروا لي جيم، سيو لي غوسيت، نقول لكم على بروشين ان شاء الله.